ومن أرض البطانة الحرة جينا نشارك، جينا نهني، جينا نغني، جينا نبارك، جينا نشاهد الفعل البهر زوارك، جينا نقول مبارك والله يزيد ويبارك. وحي كل الرجال وغطى البلد عماره واطين جمرته وعارفين دفاين اسراره، عند الحوب كل واحد كرب، ازاره كان حر وكان برد، اصحاب نعيمه وناره. وحي المرأة جدا وهي مربية اجيال، حي المرأة جدا وهي مربية اجيال وصانعة الرجال، غصر اللسان امطال، ست البيت ونور البيت وطعم البيت وفال الفال يمين، لولاهم لا راح لا طعم ليمان. رهد الخير وسند الغير وهل الفكرة مؤسسة الرهد بنت البطانة البكرة، ناس أصحاب رسالة ومهذبين بالفطرة، سترة حال وإنفاق مال وطيب الذكرى. بدأ من أبرخم شق الغفار، بدأ من أبرخم شق الغفار والبهرة في إنتاج عظيم كل الخلوق من بهرة. شريكنا كان مظل كت وعاد ما البهرة أمس الليلة في الآرتي نحضر السهرة. نحمد ربنا الرزق الخلوق ما نسانا، ودعنا الفقر تاريخه في أخبار كان، نجحت نعمة الذي بالفضل مدان نطلب خلقه، ذاك ما نينا ذاك ادانا، كف عننا الملام ما عن عطالة قعادنا، بالليل راعي بسره وبالنهار في بلادنا، الوعى والفلاح شفنا عند اجدادنا، يا يوم الليلة في التاريخ بتربو بلادنا. ده انسان الرهد، وان شئت سمي الزول مهتم بالوطن، تبديك فعل مو قول، عند جمع السمار وتلم لما المحصول في بطن التقى لكل ضعيف مجعول. وكلمة الزول في ثروة مال الباج، انسان الرهد عنده ثروة حيوانية مال الباج، عنده أيادي خافية مادة للمحتاج، فيه النقطة كتلة الحية في المتهاج، فيه الريل مغيد المغريد غافي في السهرات، ناس خلفاتنا فيه للضعيف دراج، فيه اللبس والعز المكارم تاج، فيه رجال في الوطن يمثلوا دور، فيه رجال بتكرم وبتقهر المغرور، فيه رجال بعجبوك يوم يدقوا التور بكفوا الطير كبد رغم حضيه صغور، فيه رجال مسبل عرضهم مستور، وفيه رجال بتصبروا كان وقع مغدور، فيه تراث لبيت وبيت والطنبور، وفيه بنات وجوههم زي بنات الحور، فيه رجال كتار رفعوا البوارب وفاتوا، فيه سدعانين كبد المحاصات ماتوا، فيه الهاش رجف عقل الغليدة سراته فول من طقم فوق اللغر بحاده. وده الزول، وكلمة الزول فخر ما بتنتسب لغشامة، الزول قيمة، والزول قمة، والزول غامة، الزول زادوا بلسم ليل بجوه عشان قطع الخد على البنشاب والخشامة. وكلمة الزول شرف وفيه حس ومعاني، وأما شروطة ما بو فيه غير سوداني، وفي شي شفته بعين وسمع بأغضاني معدنه انتهى وباقي الشعوب تايواني. وبكل اعتزاز بفخر بقول سوداني شان أسلافي تاريخه ملا وجداني، أمدر الأمان عامل بعيد وداني كتب حروفه من دم منبع شرياني. الزول دوكا والخمارة، الزول صاج، الزول لقمة، الزول موية، الزول ماول المحتاج، لاجين الدول الدم مليون لا يساكنين فيها 40 لغامة لا إزعاج، وزمن الموت خيول لو ميج ولو ميراج، عز العز عزا لبسوها التاج. الزول أهله هذا السبحة واللي بريق، الزول رفقاء رفقاء يلبفرجوا الضيق،
لذيذ العش عنده كشفة غير واطق ونفسي وروحي لابسات الرسالة مزيك. الزول طارة، الزول نوبة، الزول زفة، الزول مهوزات الدرويش المسيدة بتفة، الزول ورث الجدود تيلات شجاعة وعفو شاربين موية المم يا خلق ما جفة. الزول خدت العرض السلاح مشهور، الزول عنده درعات الليلة مشهور، الزول أهله نظف الله والدنور، الزول في بيته لطيفة بخرس مجرور. والخلان يشوف الزول سامي ما له ساوي، كرم الزول يمتع كل من كان راوي، مثل عابر سبيل الزول مزين وخلاوي، والزول عنده تولقمة العيش البزين دتاوي، والكرم الأصيل في زول ما هو حكاوي، في أمثال واتحمد ليلي بصب فجراوي، عيده تفوق على السيل بتكيك انداوي شباع لحفة المصرى اللي بصبي حاوي. واما قدامي دين اكان جيتوا نضيف فريضة ولا جيتوا يزاير، بفرشولك دروب الحين ورود حراير، صغيرون يطمن القلب المطفطف طاير، كبيرهن يفرتق الدرع الدويدي دواير، ديل اخوان جدي تنان الرتوع محاير، قلوبهم لا يهدوا من بجد والوش ناير خفافا، فبضيوف ونزجنا حطاير واتقل في المحاصات من جبال الداير، ونحن طبعنا من دون البرية عفاف، ونحن قلوبنا مما خلقنا صم انضاف، في المكتوبة والمقرية والبنشاف نحن ركيزة لين نضيف وما بننضاف، نحترم المشاعر لو نظلنا ضياف، خصبا في الوجوه حين نصبي وننضاف، اكرام ضيفنا ما بالشوكة بالغراف، بيوتنا بتقبل الغني والحياة كفاف. فينا الكاتب، فينا الراوي، فينا الشاعر الشفاه، وفينا الناصح الغير الاله ما بخاف، المدبور والمقسوم عند الهاف، نحن اخوانا يوم الدكر الى الصاف، وكسالوك من تاريخ جدودنا قبيل ميتين بالالوف ما استسلموا للاخيل، بال الماضي بكثر الزول والدرع والخل خلوا غنانا ليوم القيامه اخيل، لكن نرجع لهم كثر شويه يا جماعه لله في خلقه شؤون، والشؤون بتغنين في المال في البنون في الخلقة في التلوين، ورزقه اللي عنده أقرب من رمشت العين حمي يقول له كون بغني بحل الدين، ورحمة ربنا ما سياسة ما تجارة ما تموين ما محدودة ما معروفة وين ومتين، ناس بديها بالقلاب وناس بالهيل وناس ساكنين عمارات وناس ساكنة في حويرطين، ومن زمن الناس شيس ونوح والأنبياء السابقين ربنا فضل ما يشاء واحدين على واحدين، هو بحكم عدل في المات والحي، الناس فقدتهم الفقوس والحميط، وناس التين، ناس فوق العقل صابرين سنين وسنين، ناس بلغوا النصاب انتاج بنات وبنين، ناس راكبين همر لا في شمال ويمين، وناس كادير وفاس ومجكوا والسكين، ناس افراح زايد وديم منتشئين، ناس في قدر دايم وظروف زي الطين، ناس بتجاز سري هيتر وتلايتين، وناس ضقوا اللعور وجاز الخويت بالدين، ناس نسمات فرايحية، ناس مركونة منسية، في ناس كبدة وكباب شوية، في ناس في كبدة مكوية، ناس كريسيدي بيجية، ناس كادير وعارية، في ناس رقة وشعور حية، في ناس كفتيرة مغالية، تلقى ناس ناس وناس أناناس وناس نص ناس وناس نس ناس وناس قبري وناس دباس وناس حصحاص وناس مخلوقين أذى للناس، وناس تديك حنادة تشرين بالكاس، واحدين تبري أم صفيح أم نحاس، واحدين صيد واحدين شيد واحدين بيعملوا بكباس، دي ولاية حوة فيها أشكال فيها ألوان فيها مقاس فيها النوع الندل وفيهم الحساس، بس خوة المدعي وربعة البلاس أحذر منه قبل يزقيك برير الكاس، تفعل فيه جميل اجيب لك الأمغاص صاحب مصلحة عقب انقدس لا بأس، يوسف يا كريم سبحانك إن سامحته فرجهم منه وشمله كله جمحته، قلع الغايسات عندك مفاتيح بحث يونس من بطن حوت، في البحر طلعته أنه غادر وأنه مريد، وجزاكم الله خير.